كنتمنى ان شاء الله الوصفات ديالي يلقوا الاعجاب ديالكم. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم ليلي. واليوم جيت وجبت لكم واحد الوصفه، واحد الحشوه ديال لي كيش باش كنعمروا لي كيش. الوصفه المعتمده عندي كتجي رائعه وكنتمنىكم تجربوها. والوصفه ديالنا ديال لي كيش غادي نرافقوها بواحد العصير منعش. كنتمنى ان شاء الله يلقوا الاعجاب ديالكم الوصفات بجوج. ودابا غندوزو للمقادير. صلاص مشلل ديال الرقاق، عندنا واحد الصدر ديال الدجاج، شويه صدر ديال الدجاج، واحد الفلفله حمراء مشلله رقيقه، لي كيش خاويين باش نعمرهم. كاين هنايا شويه ديال الابزار، شويه الملحه، شويه القزبر يابس، وشويه الحر على حسب الذوق اللي ما كيبغيهمش ما يديرهمش. هنا واحد العلبه صغيره ديال الشامبينيون، واحد المعلقه الزبده، واحد 3 البيضات. عندنا هنا شويه زيت الزيتون، عندنا قشده طاريه، وواحد الخماره ديال الحلوه. باش كاين معلقه ديال الزبده تذوب مع شويه الزيت باش ما تحرقناش الزبده. ديالنا درنا البصله ديالنا، نزيدو الفلفل عليها، غادي تشحر وغادي نزيدو عليها الصدر ديال الدجاج والتوابل. البصله والفلفله غنزيدو عليها صدر الدجاج، غنزيدو التوابل ديالنا، كزبر وشويه الحرور هنا، هنايا الابزار وشويه الملحه. نسد تشحر ونرجع معاكم. بعد ما طابو المقادير ديالنا غادي نديرو الشامبينيون اللي عندنا، علبه الشامبينيون صغيره، غادي نطفيو ونرجع معاكم باش نعمروهم. دابا غندوزو للخليط ديالنا باش نجمعو الحشوه ديال لي كيش. عندنا 3 البيضات، عندنا واحد الخماره، وعندنا هنايا القشده الطريه. غنديرو القشده الطريه نضربوها مزيان مع البيض ونولي معاكم. القشده الطريه غادي نزيد عليهم واحد شويش الملحه، واحد شويش ديال الابزار، واحد القبيصه باش كنزينو الذوق ديالهم. نزيدو عندنا واحد الخماره الحلوه، 7 غرام، خماره ديال 7 غرام. الخليط حتى يضاعف الحجم ديالو ونرجع معاكم. الخليط ديالنا غادي نزيدو عليه الحشوه باش نعمرو لي كيش ونرجع معاكم. غنخلط هادشي ونرجع معاكم. من لي كيش ديالنا زوقناهم شويه ديال الفرماج محكوك، وغادي ندخلهم الفران ونرجع معاكم في التقديم النهائي. دابا كملنا لي كيش ديالنا، غادي ندوزو للطريقه ديال العصير. عندنا هنا جوج ليمونات مقشرين على هذا الشكل، مقطعين هكا. عندنا جوج الحامضات مقطعين محيدين لهم العظم باش ما يجيش مر. عندنا هنا واحد جوج ولا 3 البنانات، والسكر على حساب الذوق، اللي كيبغي السكر يزيد، اللي ما كيبغيش يتفادى السكر. وعندنا يطرد الماء. الطريقه ديال العصير، هذا العصير غنديروا الليمون ديالنا اللي قطعنا على هذا الشكل، غنديروا الحامض، نزيدو شويه السكر، غنديروا الماء ديالنا. طحنتو غادي نزيد البنان ديالنا، غادي نولي نطحن. خرجنا لي كيش ديالنا من الفران كيجيو على هذا الشكل، كنقدموهم مع العصير اللي درنا، كيجي رائع. وكنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها وما تندموش عليها.